نوصلوا هذا النداء للمدرب تاعنا تاع المحليين، نقولوا له راك جايبها، راك في القمه، راك في القمه، في القمه. كاينه حاجة تخصك برك، la finition، ال buteur ما عندكش. ماذا بك تشوف les buteurs تاع بصح، هذه نحوسوها منك ابو قرة. الله يعطيك الصحه، ونا عارفينك بلي رابح رابح تربح، وانا متفائلين تاع بصح ب l'équipe جديدة هذه شابه. الله يعطيك الصحه، الله يعطيك الصحة ابو قرة. الشيء اللي نوصيك عليها هذه راه finition ما عندكش، ورانا في القمه، l'équipe nationale راها في القمه تاع الصح. كاين حاجة واحدة اخرى نقول لك معليش، شنو هي؟ كي دير ندوه الصحفية هضر بالعربيه، لا بغيت ربي، لا بغيت ربي هضر شوية بالعربيه. الله يعطيك الصحة وتحية الجزائر، 1 2 3 viva l'Algérie. قاري شوية تلعب بولا مليحة زعما، وشيء اللي l'attaque راهي ناقصه، لازمهم شوية في ال milieu وسط ميدان شغل يسربي les balles مليح زعما، والفرقة راهي مليحة زعما. الخدمة شيء كي يبدلوا لهم استاد راهم شوية ما كانوا في تاع وهران وراحوا البراقي، شغل ما قبضوش l'équilibre تاعهم على الاستاد. ونتمناو احنا ان شاء الله يروحوا ال finale ويدوا ال coupe d'Afrique هذه، ونتمناو فاني 2025 ننظموها على ربي ان شاء الله. راه كيما قال لك الجمهور راه كاع شرا نص تيكيات، كاع الاستاد راه complet على ربي، ان شاء الله فيها خير. حنا نتمناو الخير للبلاد، وان شاء الله فاني شبيبة تيارت تطلع عشنا. بخصوص التنظيم، تنظيم ممتاز جدا، والملاعب مليحة جيده. نشكر الرئيس تبون على هذه الدورة وعلى هذه الملاعب، ونتمناو يزيدونا ملاعب في كل ولاية ان شاء الله بربي العالمين. اما الفريق الوطني راه مليح ممتاز، خاصنا ندو القلة وتقعد هنا ان شاء الله، ورانا متفائلين باللي ندو كاس افريقيا هنا ان شاء الله ويقعد هنا. اما في الدورة تاع 2025 ان شاء الله ننظموها حنايا وندوها حنا ان شاء الله. يا بوقرة خويا، حنا ان شاء الله نربحوا. علاه les joueurs تدي غير من الوسط، من المولوديه، اتحاد العاصمه، بلوزداد، علاه والغرب والشرق ما كاينش les joueurs؟ يا راكم ديوها، راكم دابرين شكون اللي داوها، داوها تاع الغرب. يا الغرب عندنا بار. احنا ان شاء الله بربي نتمناو يربحوا، وحنا ان شاء الله بربي نتمنى. عجبتني فيك حاجة كي جبت معاك هذاك بالمصباح، هذا كي جابها معاه بالك هذاك يعرف البالون، مطمور ثاني يعرف البالون. حنا ان شاء الله بربي نتمناو لهم يربحوا. صحيح ماشي les joueurs من الوسط، المولوديه، اتحاد العاصمة، هذيك الهدية ثاني ديروا غير المولوديه، تهضروا عن المولوديه. نهضروا على الشان فاتت في ظروف جيدة وراهم في ال demi-finale، ان شاء الله يزيدوا قدام على لما لا ندو ال finale ان شاء الله. وبالنسبة les terrains تاعنا شو خدموا ما شاء الله مع الشعب تاعنا، عمرو كاع les stades، شت تحفة مليحه. وغدوه يلعبوا في وهران ماشي في الجزائر. ان شاء الله نتمنى لهم التوفيق وبالخدمه و concentration، كاع ال groupe يتفاهموا، يكونوا يد واحدة في ال terrain مليحة برك، يكونسونطرو 90 دقيقة بلا pression، وان شاء الله ندوه. عندنا les joueurs ملاح هذو كاع اللي راهم يلعبوا، كل ماتش وكيفاه يتلعب راك فاهم. دوك هذو finale، demi-finale، المهم لازم الربحه، خاطر تخسر تروح راك فاهم. ان شاء الله فيها خير على ربي. هذا البرنامج برعاية شركة بروتيليس لمواد التجميل. بروتيليس، الجمال للكل. دزاير تيوب، أول قناة إلكترونية في الجزائر.